وفي اللحظة دي ادى الرئيس السادات أمر باغتيال موشي ديان. شريف عارف مصر، صفحات يقلبها معكم الكاتب الصحفي شريف عارف. موشي ديان واحد من أبرز العسكريين الإسرائيليين. بدأ حياته العسكرية وسط مجموعة من العصابات والكيانات الصهيونية الموجودة على أرض فلسطين، حتى أصيب عام 1941 في عينه اليسرى، ومن يومها ظل يرتدي العصابة السوداء على عينه. اشتهر موشي ديان بسلسلة كبيرة من الأعمال الوحشية ضد الفلسطينيين وضد العرب عموما، وخلال حياته تولى عدد كبير من المناصب داخل الكيان الإسرائيلي، منها منصب رئاسة أركان الجيش الإسرائيلي ووزارة الزراعة ووزارة الدفاع ووزارة الخارجية. ولعب موشي ديان أدوار أساسية في حروب إسرائيل الأولى، واعتبروه بطل النصر في إسرائيل خلال حرب الأيام الستة عام 1967. إلا أن تم تحميله مسؤولية الفشل في حرب أكتوبر أو حرب يوم كيبور عام 1973. بعد كده تولى منصب وزير الخارجية اللي ساهم في بلورة اتفاقية السلام بين مصر وإسرائيل. رغم تصريحات ديان العنترية ومنها أن الجيش المصري لن تقوم له قائمة قبل نصف قرن من الزمان، ورغم كل ده أصيب ديان بحالة كبيرة من الذعر اعتبارا من يوم 6 أكتوبر 1973. في الوقت ده كان موشي ديان بيشغل منصب وزير الدفاع الإسرائيلي. بعد وقوع عملية الثغرة وخلال الساعات الأولى لهذه العملية، وتحديدا في ليلة 17 أكتوبر، بدأت إسرائيل في تحريك رؤوس الكباري لتسهيل عملية نقل المعدات الثقيلة من المدفعية والدبابات. وهنا عناصر الاستطلاع المصرية كانت بتتابع الموقف لحظة بلحظة، وخلال ساعات قليلة رصدت عناصر الاستطلاع المصرية الجنرال موشي ديان وزير الدفاع وهو بيتفقد القوات الإسرائيلية في الثغرة. وفي دقايق كان الخبر في غرفة العمليات الرئيسية اللي كان بيتصدرها الرئيس أنور السادات. في الوقت ده قدم اللواء فؤاد نصار مدير المخابرات الحربية إلى الرئيس السادات معلومة إن موشي ديان بيتفقد قواته الآن في منطقة الثغرة. فقال له السادات: تقدر تحدد لي موقع موشي ديان في مساحة 200 متر في 200 متر؟ وبالفعل خلال دقائق تم تحديد موقع مرور الجنرال موشي ديان. وهنا الرئيس السادات أصدر أمر فوري بقصف هذه المنطقة وقتل موشي ديان. وبالفعل شنت الطائرات المصرية هجوم واسع على هذه المنطقة وقصفتها قصف شديد. وأرسلت عناصر الاستطلاع المصرية معلومة أن المنطقة احترقت بالكامل.
وخلال سير المعارك فضل الرئيس السادات وقادة الحرب في انتظار خبر مقتل موشي ديان. وتاني يوم بعتت عناصر الاستطلاع المصرية صور للجنرال موشي ديان وهو متعلق بإحدى الأشجار، والمنطقة كلها محترقة بالكامل. وبالفعل حط اللواء فؤاد نصار صور موشي ديان في الموقع أمام الرئيس السادات. هنا الرئيس السادات بص لصور اللي بعتتها عناصر الاستطلاع وشاف الموقع وهو متدمر بالكامل وموشي ديان متعلق في الشجرة، فابتسم وقال ربنا لسه كاتب له عمر إنه يعيش. شريف عارف مصر، صفحات يقلبها معكم الكاتب الصحفي شريف عارف.